السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان المجموعة، تحية لكم وعواشركم مبروكة، عيدكم مبارك سعيد، وكل عام وأنتم بألف خير. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله، سواء المتتبعين ديالنا ديال هذه القناة أو اللي التحقوا بنا في هذه القناة الرسالة. إذا نبدأ على بركة الله. غادي نتكلموا لكم اليوم على سبحان الله العظيم، على ملك الأعشاب. ها هو ملك الأعشاب، على ملك الأعشاب الطبيعية وبدون منازع، اللي جاد علينا الله بها، اللي هو الفطر الريشي، فطر المعجزة كيسميوه الناس، أو فطر إكسير الحياة. وما أدراك ما الفطر الريشي، لكثرة فوائده على جسم الإنسان. ما غاديش نفصلو فيه تفصيل، ولكن غادي نعطيو واحد أهم النقط عليه. وهذا الفطر راه أول منتوج كيدخل المغرب، وأول منتوج كيكتشفو مول الشركة ليمسيوجين، مول الشركة DXN ليمسيوجين، اللي دار عليه الأبحاث تقريبا 10 سنوات في المختبرات، واللي جاب لنا هذا الخير بعد دراسة طويلة لهذا الفطر، هذا الفطر الرائع. أما أماكن تواجده فهو كيتواجد في الغابات آسيا، اللي كيقطفوه وكيدوزوه على مراحل تنقية في المختبرات، عاد كيوصل لينا إما عن طريق كبسولات أو عبارة عن غبرة كما كتشوفوا كبسولات ها هو، أو عن طريق أو غبرة. كيتميز هذا الفطر بالمعجزة بفوائده، وكيعطينا الأكسجين تقريبا من 2000 unité إلى 6000 unité، وهادشي ما كاينش في جميع الخضروات، وهادشي ما كاينش في جميع الفواكه والخضروات اللي تناكلو يوميا. هاد الأكسجين هو اللي كيعطينا الطاقة، هو اللي كنحتاجوه يوميا باش نكونوا في صحة جيدة. يعني بمعنى آخر أن الأكسجين لما كيوصل الخلية أو الذات أو العضو أو النسيج، بعد ما كتكون الدورة الدموية مسرحة، كيطرد لينا السموم، وكيولي العضو شغال بشكل فعال، وكتولي تحسن، وكتولي تحس بالنشاط والحيوية. هو كيتعتبر كذلك من أقدم أنواع الفطر الموجود في العالم، حيث تكتشف قبل 1000 سنة في القارة آسيا، وكانوا كيطلقوا عليه فطر إكسير الحياة لفوائد العديدة، نذكروا منها أولا أنه كيزول السموم من الجسم، ثم كيقوي المناعة، ومني كتقوى لك المناعة أي مرض في الجسد كيزول بإذن الله، ثم كيرمم لنا الخلايا ديال الجسم، وكيجدد لنا النشاط، وكينظم الخلايا ديال الجسم، وكيزود الدم، كيزود بنسبة الأكسجين في الدم بشكل كبير، وكينظم لنا الهرمونات، وكينظم لنا عمل القلب والمخ والكلي. ها هو كما كتشوفوا، هذا هو الفطر المعجزة. هذا بفضل هذا وبفضل الله سبحانه وتعالى العديد من الناس تشافوا من كثير من الأمراض. حتى الاخر. Alors لما كتجي فطر ريشي، اول حاجه ما تدخلوا نتوما لهاد البلاصه هادي اخوان، لان غدا ان شاء الله نتوما هما السفراء، نتوما اللي غتوصلوا هادشي للناس ديالكم. Donc خص تكون عندكم المعلومه كامله وكافيه باش انكم تعرفوا شنو تقولوا للناس ديالكم. اذا لما بعد اولا باش تدخلوا لهاد البلاصه، راه الا ما كنتوش دايرين les bonnets و les masques ولا سميتو les surchauffants، impossible باش انكم تدخلوا لهاد المنطقه هادي. علاش؟ حفاظا على ان هاد ما تلوثوا ليهمش المكان، لان في الاخير نعطيكم واحد واحد الحقيقه. كاين واحد مؤسسه اللي بغات تنافس DXN في المغرب، اقسم لكم بالذي رفع السماء الا جاو عندي وجابوا لي سميتو ال RG وال GL، يعني فطر الرشيد ديالهم. فاش درت ليه التحاليل عندي في المختبر، لا علاقه، اقسم لكم بالذي رفع، لا علاقه. عامر الاخر هذه كتستحق. لما شديتو هكا وشديت هذه، كنلقى هذه عامرة بواحد المجموعة ديال الامور خطيره. وبما انهم قال لك الناس كلشي بغات فطر ريشي، فطر ريشي، حتى حنا ندخلوا فطر ريشي، لكن ما رعاوش بان فطر ريشي عنده خصوصيات اللي لا ما احترمتيهاش ممكن انك تخرج على ذاك الانسان اللي كتعطيه ديك المادة هذه. Alors اول حاجه، ما خلاوكمش تدخلوا الا وكانوا مؤمنين على انكم ما غتدخلوا لهم لا risque biologique، لا risque physique ولا risque chimique. بما انكم دخلتوا، قال لك اودي اجي نوريكم اشنو كنديروا. شنو كنديروا؟ قال لك اودي فاش كيجينا le champignon، اول حاجة خصو يبسوه. علاش؟ باش كتحيد له الماء، لان قال لك وجعلنا من الماء كل شيء حي. الا بقات شوية des traces ديال الماء مشى ال produit. Donc يحيدوا منه الماء وكيدوزوه واحد le processus de stérilisation او لا ديال de كيتسمى une technique de pasteurisation. هاد la technique de pasteurisation شنو الدور ديالها؟ هو انك تقتل جميع الميكروبات اللي يقدروا يشكلوا خطورة على les produits ديالنا كلهم، القهوه، RG، GL، كذا، كلشي les produits خصهم يدوزوا من ديك la phase ديال ال pasteurisation. Une fois pasteurisé، كنقول عرفت بانه الان الحمد لله le produit ديالي ما كاينش فيه داك ال problème. كيدوز le broyage، خصو يتطحن باش يولي لنا poudre. Une fois غادي يولي بودر، انا داك عاوتاني كنجيبو وعندي دائما هاجس واش غادي نرجعو une tablette ولا غادي نخليه بودر ونديرو في la capsule. Donc الا كنت غادي نديرو une tablette، عنده circuit ديالو بوحدو. الا كنت غادي نخرجو كابسول، عندي circuit ديالو بوحدو، وخص يكون في un circuit fermé، ما يدخلش البشر.